كم قرية في ثنايا الكون مهملة سادت وبادت بلا ذكر ولا نسب، لكن قريتنا في الدهر خالدة قد سطرت مجدها بالنار للخطب. حين الغزاة على الأبوار قد زحفوا بزحفل بالغوا في حشده لجب، كانت جميع بلاد العرب نائمة كعصبة الكهف لم تأبه لمغتصب. ولم يكن غير أردن الفدا يقظا ثبت الفؤاد أمام الروع لم يهب، فنافحتهم أسود الضفتين معاً يدافعون عن الإسلام والعربي. وجددوا ذكر باب الوادي ملحمة من الإخاء مدى الأجيال والحقب، كانوا أشاوس في الهيجاء ما فجروا ولا أفرق في الألقاب والرتب. ساق العدا جندهم كرها وليس بهم شوق إلى الحرب من خوف ومن رهب، إذ أمهلوا الخصم حتى صار بينهم فحصروه حصار اللام في حلبه. زجوا بهم لقمة للموت سائغة جاءت لقوم لنيل الثأر في سغبي، حيث الجراحات كانت بعد دامية ومن حزيران لم تبرأ ولم تغب. ظنوا الكرامة كنزا لا سياج له وما علينا سوى التبكير بالهرب، فإذ بهم دون جد من هوايتهم صنعوا الشهادة إمتاعا بلا تعب. حاد الغزاة خفافا دون ما نفلا إلا بخف الحنين تبا سلبي، وأورثونا سلاحا كان يحملهم على الغرور وما صانوه بالعطب. فكل دبابة أطفال انتصبوا في برجها قد رأوها زينة اللعب. بوركتا بوركتا يا شهر آذان لنا على من يكافئ الأمة عما كان من نصبي. فنحن للأرض قدمنا هنيتنا عقدا من الشهداء الغري الذهبي.